ان شاء الله تكونوا بخير ومرتاحين. حنا ça va الحمد لله. اليوم راح نديرو لكم حاجة حلوه، راح نديرو لكم تحليات البرتقال. هذه وصفه للامانة وصفه منقوله. وبالشوكولاتة. هاي هذه وصفه منقوله ماهيش تاعنا احنا للامانه. احنا شفناها كي عجبتنا قلنا نجربوها، جربناها وقلنا نبارطاجيوها معاكم باش حتى نتوما تجربوها، parce que حاجة ملاحة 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 سوبر. وفي المكونات تاعها سهلة خلاص، surtout دركا وقت تشينا، وقت البرتقال موجود، مازال موجود، مازال ما فضش، donc profitez le maximum باه ديروها. واش راح نحتاجو؟ راح نحتاجو، bon، راح نوجدو l'étape الاولى، راح نوجدو الطبقة الاولى والطبقة الثانية. نحتاجو في الطبقة الاولى ايترا حليب، 4 نشا. مغارف نشا، 4 مغارف نشا اللي هو مايزينا، مغرف ونص سكر. سكر كيما تحبوا، انا ما نحبش نحطها حلوة ياسر parce que راح نزيد لها la pâte à tartiner و la pâte à glacer chocolat، chocolat blanc راح نزيد لها، هي حلوه، donc c'est pour ça ما حطيتش سكر. mais اللي يحبوا الحلاوة حلاوة ياسر قاصحة يحطوا 4 مغارف، 3 مغارف كيما تحبوا. انا حطيت غير مغرف ونص سكر، 4 مغارف نشا، ايترا حليب. راح نحط نخلطهم في كاسرونه. راح نبدا بسم الله، نحط الحليب، ايترا حليب، بسم الله، نحطوا عليها السكر والمايزينا، voilà، ونحركهم بال fouet مليح ونحطهم فوق النار حتى يعقد لي الخليط تاعي، حتى يعقد ونحيه ونكملو. voilà، ها هو بعد ما طاب الخليط تاعي، شوفوا كيفاش عقد. رايحة نزيد له l'extrait تاع ال vanille، voilà. واش عندكم vanille؟ انا نحب l'extrait هكا. لا حركي ماريا، حركي ماما. وراح نزيد الشوكولا هذيك blanche. انا نخدم بالوجدان، تعجبني خلاه وال goût تاعها يهبل، وماهيش هذيك الحلوة ياسر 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 اللي تجي اللي تاكلها تاكلوا شوية منها تقهموا. راح نحطها على الخليط تاعي هو سخون، وراح نبقى نحرك حتى ندوب الشوكولا هذيك كاملة. voilà. alors ذوبنا هذيك الشوكولا، donc ماما شو حديري؟ صبتها. voilà، هذه l'étape الاولى، هاني فرغت les verrines، ما عمرتهمش خلا، حطيت باينة بنينه. الخليط تاعي في les verrines مش معمره خلا، juste خليط هكا شوية حق زوز ثلاثة صوابع. voilà، هكا نحطها في الفريجيدير حتى تبرد، le temps اللي نوجد فيه deuxième couche. le temps اللي تبرد فيه الطبقة الاولى راح نوجد الطبقة الثانية. الثانية. voilà، راح نصب صبينا ال jus تاعنا orange. jus d'orange، presque ايترا، قل شوي من ايترا. راح صبوا نزيد عليها عليه. زوز مغارف سكر. انشا. زوز مغارف معمرين انشا، وراح نحطوهم يطيبوا، نبقى نحرك فيهم حتى يطيب، حتى يعقد لنا الخليط. voilà. voilà. شوفوا التحلية تاعنا تاع البرتقال كيف ما جات تهبل تهبل تهبل. شوفوا داك الشكل، شوفوا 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 شوفوا. الله يبارك. باين شكلها قولي الله ما شاء يبارك. الله تهبل، وال goût تاعها كيف كيف باين، bien sûr تشينا ال goût تاعها اي حاجة راح تجي ملاحة. ان شاء الله تجربوها. alors كون يعودوا عندكم ضياف ولا présentation super. voilà، جربوها وان شاء الله ترجعونا رايكم في les commentaires. احنا بقينا غير نقول لكم صحة بعد فطوركم. bye bye.